السلام عليكم البنات، كي دايرين كبيداتي؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله الفيديو ديال اليوم اللي هو غنتكلم لكم على فانيد ديال دردك اللي اصلا كنت déjà درت عليه فيديو، يعني شحال هذا كنت حطيت عليه فيديو يعني وتكلمت عليه، لكن بعض البنات ما شافوش la vidéo او لا قالوا لي عاودي تكلمي لينا عليه وحطي لينا الاصلي. انا ماشي محترفه فيه او لا كنبيع فيه ونشري، باش البنات يكونوا عارفين هذه القضية هذه، ما كنبيعش فيه ونشري. انا غير يعني كنعرف العائلة ديالنا، البنات شراو هاد الدردك هذا، واحد صاحبتي حتى هي استعملاتو، يعني انا كنعرف الناس اللي استعملوا هاد الدردك هذا، وعرفت ان فين كاين الاصلي وفين كاين المزور. كيف ما قلت لكم، الاصلي والمزور راه كاين فرق بيناتهم. غير هو غادي يدخلوا ينتقدوني شي وحدات، كيف ما في الفيديو الاول دخلوا انتقدوني، قالوا لي حقا هادشي هاد الفانيد هذا خطير وانتي كديري وانتي كتقولي. انا ماشي كنحرض انني البنات ياخذوه بزز منهم، انا فقط كان الناس اللي بغاو يعرفوا الاصلي من المزور غادي نوريهم. وصدقوني يا البنات، راه ما كايناش شي حاجه كتخاد. شتي فانيد فاتح الشهية اولا sirop ديال فاتح الشهية راه عنده الاضرار ديالو، ما تقولوش ليا 100% راه مزيان للجسم، راه ضروري فيه اضرار. فانيد اولا اي حاجة من ال pharmacie راه فيها السلبيات والايجابيات، كذلك هذا الفانيد هذا. غير هو الحاجة البنات، خاصكم اي حاجة بغيتو تاخذوها تاخذوا فيها غير القياس باش تفيدكم، ماشي تضركم اكثر ما انها تفيدكم. المهم البنات، ها انتم كتشوفوا معايا البنات هاد القرعة هادي وهاد الكرتونه هادي اللي فيها هاد الشجرة اولا هاد الشجرة بحال هكا، ها هما كما كتشوفوا شجرة في الكرتونه وفي القرعه، ها هما كتشوفوا بحال الورقة ديال الشجره. المهم هي الشجره. هاد الفانيد هذا راه مزور البنات، هذا راه ماشي دردك الاصلي، هذا راه مزور. كاع اللي كتشوفوا فيه هاد الشجره، وكاينين انواع كثيرة البنات، كاينين انواع كثيرة فيهم راهم مزورين، لكن انا غادي نوريكم الاصلي غير باش ما تمشيوش يعني غافلين. هذا هو الاصلي، سمعتوني البنات؟ هذا هو الاصلي، حيت انا ما كانت عندي واحد القرعة ديالو وكنت درت عليها فيديو، لكن ما بقاتش عندي. المهم انا غير كنعرفو، صورتو سكرينيتو وحطيته لكم باش تشوفوا البنات. ها هو هذا راه هو الاصلي ديال العقرب اللي مصوره فيه العقرب البنات. وهاد الغطايه الخضراء راه كتكون فيها بحال شي شاشيه الوسط الداخل، كتكون طويلة هابطة في القرعه، وفيه راه فيه 100 حبه البنات، فيه 100 حبه. والفانيد كتكون فيه شرطه الوسط، كيكون داير ماشي طويل، كتكون الحبة دايرة وفيها شرطه الوسط. هذا هو الفانيد البنات. بالنسبة للبنات، هاد الفانيد هذا الاستعمال ديالو كتاخدي 6 ديال الحبات، صنتوا لي البنات، 6 ديال الحبات، وكديريها في ال sirop Apitine، sirop Apitine ولا Pirnabon، كتخليوه يذوب وكتبقاو تشربوا منه. هذه هي الطريقة اللي خصكم ديروها البنات، وكنشكركم بزاف على المتابعه.